الاخوان، اليوم عندنا des appartements haut standing، immeuble فيه l'ascenseur، فيه ال parking. صراحة les appartements ال finition ديالهم خياليه، ال finition زوينة بزاف. المساحة كتراوح ما بين 70 متر حتى ل 102 متر، voilà. والثمن كيتراوح ما بين 49 مليون حتى ل 65 مليون، voilà. هاد ال résidence جا على الشارع. كما قلت لكم les appartements كل كاين اللي فيهم جوج بيوت وصالون وكاين اللي فيهم 3 chambres salon. المهم كلشي فيهم deux salles de bain. ال finition بحال هادي بالضبط، يعني في اي appartement كاينه في هذا ال immeuble بحال هاد ال finition بالضبط. l'entrée كانت هي هادي بالنسبة لهاد l'exemple. بالنسبة لعدد les appartements كاين خمسة في l'étage. كما قلت لكم كاين l'ascenseur وكاين ال parking. شوف تبارك الله les salles de bain كي دايرين. هذا exemple، ونقول لكم الاخوان راه كاع les appartements بحال هكا، يعني كلهم نفس ال finition، نفس ال qualité ديال الخدمه، لا بالنسبة للكوزينات لا بالنسبة لكل شيء. voilà، عندك الفران plaque la hotte، les balcons. Les appartements الاخوان فيهم الدعم، يعني كلهم فيهم الدعم. immeuble جا على الشارع، بيت النعاس فيهم الباركي في الارض. هذه chambre parentale اللي فيها douche toilette ديالها. صراحة finition معتبره. نوريكم exemple اخر ديال appartement اخرى. بالنسبة للدواوره يعني اوتوماتيك يشعلوا، يعني عندهم الحساس، الدروج كاملين يعني. voilà، هذه exemple اخرى. تبارك الله الصالونات ال finition دخله، يعني كتحس بالديور مبهجين. هذه صغر من البارتما الاخرى، يعني غتجيو الاخوان وغتختار اللي بغيتي، ما يمكنش تجي وما تشريش. يعني ملي غتجي ان شاء الله ضروري غتعجبك شي وحده في هاد les appartements. كيف ما قلت لكم راه ال finition بحال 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 بحال. voilà، هاد ال chambre تي فيها الباركي في الارض، فيها البلاكار ديالها. نكرر لكم المعلومات. المساحة ابتداء من 70 متر حتى ل 102 متر. تبارك الله هاد الكوزينة جات كبر من الاخرى، جات زوينة. قلنا 70 متر حتى ل 102 متر، والثمن من 49 مليون حتى ل 65 مليون. كنهضروا على les appartements les haut standing، l'ascenseur، parking، داخلين في الدعم ديال 7 المليون سنتيم. هاد l'appartement كيف ما شفنا فيها 3 الغرف ديال النوم. الموقع مدينة برشيد، على الشارع طريق السوالم ورا القنطرة ديال الربيع، جاو على الشارع. voilà، كان معكم كريم بالعبدي. تهلاو ليا في راسكم الاخوان. الرقم ديالي 07 07 47 73 01.